سلام، voilà، اليوم جيت avec un plat. خممنا على الناس اللي يحبوا الزيتون وما يقدروش ياكلوه، ما عندهمش اسنان الله غالب، ولا اللي ما يحبوش ياكلوا الزيتون، comment le camoufler. نبداو على بركة الله، بسم الله. نحتاجو une quantité تاع زيتون، تقدروا تحطوا هنا راح نديروه بال blanc de poulet. انا درت هنايا environ واحد 100 غرام تاع زيتون خضر dénoyauté، حطيته في الماء هكا une nuit كامله، هو في الماء، بدلته deux fois ولا trois fois، شللته ورحيته، نحيته من الرحايه، ومن بعد حطيت نص صدر، هذا un demi enfin un demi blanc de poulet، حطيته في الرحايه، حطيت عليه البصل والثوم، خليت هذاك باش نديرو la sauce. حطيت عليه هنا فروماج، حطيت 3 portions، نتوما حطوا الفروماج اللي عندكم. حطيت المعدنوس bien entendu، حبه بيض، un œuf. انا درت هنا نص صدر، donc نسحق غير وحده، لكان درتو صدر كامل ديروا زوج. نرجع هذاك الزيتون بعد ما رحيتو، نرجعو مع ال poulet et cetera، نزيدو la chapelure. واش راح ندير هنايا؟ راح نحط غير الفلفل الكحل، ما نزيدش الملح، الفلفل الكحل uniquement، ونرحي كلشي مع بعضه، parce que الزيتون يبقى quand même فيه شوية ملوحه وال fromage. donc بعد ما رحيت الواحد هذا كامل، ال mélange كامل رحيته باش ما نخمجوش ونقيلو نعجنو فيه في un saladier ونديرو، انا j'ai préféré نرحيه هكذا. نجيب un plat نحط فيه la farine، saupoudrer de farine، ونجيب un bol نحط فيه الماء باش ندهن يديا باش ما يتلصقليش le poulet، ما يلصقش. نتوما حبيتو ديروه en forme de cigare، ديروه en forme de cigare ولا en forme de boule. انا درت des boules، حطيتهم في ال plat bien entendu، ونسوبودريهم encore ب la farine هكذا، ça nous évite de faire تكون عندنا une sauce عاقده، ça nous évite نزيدو هذيك la farine. Voilà، هذا le sac درتو سارة ماركيز باش نديرو فيه الخبز باش نحافظوا على البيئه. حطيت شوية زيت في المقله، حطيت شوية برك، vu que الزيت راهو مقطوع، j'ai préféré ندير هكا. نشحر هذوك les boules تاعي، نحيهم de côté، نحط البصل والثوم نقليهم يعطيوني un goût، انا حبيت هكا نخليه شوية احمر، ومن بعد نحط شوية برك ماء شوية يكون سخون، نحط فيه les boules هذوك تاعي، ومن بعد ندير هنا شوية فلفل كحل. نتوما كان حبيتو تزيدو des épices، هذيك c'est un libre choix. قلت لكم الملح انا ما زدتش complètement، ما حطيت لا في la sauce لا في les boulettes. Voilà، la sauce تاعنا راهي خاطره، درك راني نحط فيه في le plat de service. Voilà، exactement، حطيته في le plat de service. La sauce راهي عاقده، جات شوية هكا بحموره، ça donne un très bon goût. نزيد لها شوية معدنوس والقارص بالطبع. شهية طيبه.